እንኳዕ ብድሓን መጻእኩም እምባርከስ ፌስቲቫልና ንመበል 10 ዓመቱ ይብዕል ስለዘሎ
بقدامنت أبو منبر تقال لحرنة إرترا سورا بايتو أبالات مريحنات ودب كمون كلهم عدمات انكو عبزبك عنا مدباتنا نمجمار أبو مغلسي تقال لحرنة إرترا سورا بايتو زخبركن ويزرو إلغا وكاليت كنتيبا كتما فرانكفورت زخبركم أتو فيسر وكال بيت كريستيان قدوس باولوس روتردام زخبركم أتو أرهي أبال مريحنت وكيل ناي فدرالو ديمقراسيا ومنقصاص إرترا زخبركم الدومات أجايش زخبركم أبلات في سام شماغلن سورا بايتو نايتقالو حرنت إرترا سورا بايتو بزي أقات أمزي اندقنا نمبل عسرة قزيه أب إرترا وبعر بزي ملك عزي كنراخب مبقعنا انقوع حق وسنان نابلكو أمنقوهم نخركب عدل مركبي كأ أزي حقوس مخاني كرجاجس يفتو بفلاي كأ نتوم دخامهم كيس أبصبو ليتن معلتن نزي فستيفال زي بكل مداياته بجبو كالسنادو أو مخالهم ني أبلات السنادة إشماغلي ناي مبل عسرة فستيفال إرتران ناي زوباش ماقل جرمن نقول لهم أبالات تقارب لحرنة إرتران دقفتان كبز ولا مسقاناي كغرب يفتو نحنا الترقصة التجقونة كله شنخات نهي وتحرنتات استنفق هزبي مريت هاجروز رسونو ناب سدت التبتنا هزب خمخانا متأن أب هاجرنا زسأنا يو حرام مدرخ أب بوتا سدتنا بفلايك أب هاجر جرمن كاب كل خرنعات عالم تبقسنا نقابة اللو مدرخ مركبنا كبور مسجاناي نهزبن منجستن جرمن كقرب فتو كابو نابو أخا نايلب زبن مبل عسرة بعلنا هزبي كتما فرانكفورتن من محدار فرانكفورتن نزقبرلنا مئنقاد فولي مسجاناي أدنو قطعي كجلس فتوم بزلومي أبزي أقات أمزي تقابئنا نحد حدنا أبن الرأى يلو زلنا كابز حلفناون ناب قدايات حزبنا هاجرنا نابن معد ولو يتأمد رخ قولي هزرئي كان ذاتاتنا ايو يتمبتتانا ايو يتوردتنا ايو يتقبلع لي سبعون ديمقراسياون مسلاتنا زلو أراغيس ايو سمبراتنا تسيرنا أبستفلالي يكورنعاتنا عالم النبتنا زلنا أوياتنا ون كنتات هاجرنا نملع عالم كفوت مصحف كوينو لزلو جزيئيو لومي أب إرترا بدرجة كون النت انت تملكتنا يو بدرجة حطونا يهزبنا انت أرئينا يو لومي ناي ديمقراسيا وحطو موائل هنا نركب نمنتاي أب تحت راقز أب تحتي ملكاو سرعات أب تحت بتاني بوليسيتات سلن نركب بمسرته أب إرترا زلو شجرات بزحيو
ህይወት ህዝብና በሁሉ መዳያቱና ተሃርመ ይመጽዩ ቁስለታትና አብስተፈላለየ ጽፍሕታትና ህይወትና እና ተባዝሐ ይመጽዩ ማህበራዊ ቁስለት አለና فحبتن أتي والله نفسه وكف سدرا بيتنا متأني هبتو برست لنا سنا أمراوي محرم تلنا نمنتاي حزبنا رئيس مستأممانو كم حزبي سلز تهرمي منفساوي محرم تلنا بنيات درجاون ناي تسفنا شراتات الناس سبب سلز مصي جن أمتاني هبتاو مداي يخون حبرت سب أو مداي كم أونياتاو مداي زلوا قطميا أنصار ملكاو سرعة بوليسين الملكة كلنا نحنا كم تقادلوا حرنة إرترا سورا وبايتوت راح زي كونس كم سفح أكلنا يهزبنا إن رئيو نقر انت دقاليو لومي اتحادا قدامون قريتشت أمونغو ودبات زي كونه أمونغو والكسبات زي كونه أمونغو هايمانوتات زي كونه أمونغو قبيلاتات زي كونه أمونغو حزب إرتران أمونغو تنعو رجيس أزلو ديكتاتوريا وسرعة إيو فلليات كهلونا يخيلي بزحنة نبعلو نايقوق معنا مللي أبستفلالي صفحتاتنا يقوق معنا هايمانوتاو بزحنة قوانقواوي بهلاو بزحنة مللينا إيو راح زي كونه إري هابتنا إيو هابتنا نخخونجن كم هابتي مسنة لليون كم مهرت مسنة أتوان نزبك بقعات حلافنة مزهلوناي يخون مبر مستخلو أب حبرة سب إرتراز اللو قريتاتن بزحنتاتون لخلو كتأمتن كقتأمن أب حقو خبت صحن زلو أمونغو ملا حزب إرتران أمونغو ملاخي أنش أقواني أنش أفشافي زلو سرعات زلو قريتاتي كل قريتاتن كل أبلع الحدحل إنه قبل وسطاتن كأ بزيك قداماو قريتات زملخن كالاونتو سالساونتو إن حازي زرقص قريتاتي نحنا كم تقادلو حرنة إرترا سورا وبايتو نزيك قداماوي بوتا إن تحزو بجزء رؤسون قداماوي بوتا حيزو أم مدرخ قوليهن بريهن زركب قريتات نخن وصو ناي جزء رسنا استراتيجي كنسئل ناي قدني استراتيجي ناي عوت كنبل كلنا أبقدمي ملكاوي سرعة كمن ركب متأن إما نكستتنا أي مدرخن ني مسجارنا بديمقراطياوي بزحنت زعلمه أميت عسل زلنا بقدم النت إتي دليتن بهجن نايز سفح أكل نايهزبنا كم زن سبارق زأمن هبتام تمكرو زونن أما أمسائي حدا خابتي أورا وحسنتات ناي ديمقراطيا وسرعات ناي مدرخ كستات كخون تسبيز قبرلو تقادلو حرنة إرترا سورا وبايتو سلزخوني تحيل كسفح حادة أقداسي مأزن نعوت استراتيجي ناي أب دم بتقاومو أب إرتراو مداي جن تقادلو حرنة إرترا سوراوي تطرح يكون نزله سلزي إرتراوي متأسسار إرتراوي سوليداريتي ناي إردم بتقاومو بوليتيكاو حيلتاتن محبراو حيلتاتن متأسسار كالا أي مأزن نايتي أبناء عوت استراتيجينا إن حنسسو بأتاي أكلنا عوت استراتيجينا سلزخونة إرتراو سوليداريتي وإرتراو متأسسار دحري تمكرو تمالي إرتراو ديمقراطيا وكيدان مسرتنا
ኤርትራዊ ዲሞክራሲያዊ ኪዳን ናይ ስኒት ባይታ ናይ ስራሕ ምውሃሃድ ዕድል ንርድኦ ሓያልነት ናይ ኤርትራዊ ዲሞክራሲያዊ ኪዳን ግን ብውድባቱ ዝቆመ አካል ከምዃኑ መጠን ኣብ ከባቢ ዝውድባቱ ዝዓሰለ ህዝቢ ከም ዘሎ መጠን ኣብ ሓያልነት ናይ ንዕኡ ዘቆማ ውድባት ጥራሕ ዝምርኮስ ስለዚ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ሰውራዊ ባይቶ ክሕይል ኣለዎ ክንብል ከለና بدرجة حيال النت نا إرتراو ديمقراطيا وكيدان كنزارب كلنا خا كالوت إرتراويان ودبات أبالات إرتراو ديمقراطيا وكيدان ون كحيل اللون كحيل خسر حلون مالتي ثالثا نا عوتنا استراتيجي مسقول رابطنا حزبتات زلنا حونتاوي نايم الدقاف زمدنا نخلو دوب سجر سلوانا دوب سجر ودبانا نبي إرتراز تأمت سرحيتاتنا بملؤ كن عوة اللومتان كن كإل بحد وجن زلاقينا يسلامنا يسنا قربتنا زمدنا تسرتات ون كان نصف متان كن كإل نحنا طعوي أبنا يحد حد مكبارن نايحد لحد لأولوالنت أم مخبارن أم منجو هزبتات كل جزء هلو زخونك أي مسمر أم مخبار تمسرته زمدنا مش قرابة هزبتات المنجستات كهلونا أجد داسي بقتنا عوتنا استراتيجي بزي خيتو السنة قراوي دقف كنحفز نسب أو مسالاتنا زرقف نديمقراطيا وعيتنا زرقف قراو دقف كنركب قراو محزنتون حادي أجد داسي بقتنا عوتنا استراتيجي إتوساني بقتنا عوتنا استراتيجي بعيني تقادل حرنة إرترا سورا وبايتو ديكتاتوريا وسرعتها وشت إرترا يزلو أو وشت إرترا أخو الدقالو أو وشت إرترا كودق الزخيل كالبيتنا يتي بدقز من راح تقاومون أو وشت إتسرعة تسوير زلو تقاومون دل متأسسار كفتر الله تقادلوا حرنة إرتاس ورايتو أنا زي السرح من تزي أبناء عوت استراتيجنا حزبي اتماع كلاو حيلي وشت إرتراخ اتكند عودي نايتقاومو خنقبرو خنكئال لنا أو وشت إرتراخ زينس أبارق تقاومو أبتحتحتو ملكت كأتونا يقدني لومي نعوت استراتيجنا سئلنا ابن قعزول زلنا جزيه ديمقراطي نجره ديمقراطي نصوع نحلم نزمر جن صباح نجو سلطاننا بحزبنا خركب دي ايركبن حزبنا مسالاتو خጭብዲ አይጭብጥን ዲሞክራሲ ክትከል ዲ አይትከልን ሕቶ ስለዝኾነ ምክንያቱ መጀመርታ ዘይኮነ ንኻላ አይ ግዜ መታን ከይንጥለም وحسنتات ناي ديمقراطيا وعوتاتنا حجي لومي أتحزنا كننبرو كنسرتو كنكئل لنا نحن كم تقادلوا حرنة إرترا سوراويتو ننحل ما إرترا أبرائينا كاب حجي وحسنتات كنسرتها لنا كنصبيب لنا كنبل كلنا حدا ديمقراطي قدمي أملا إرترا أوشت أو هيوتنا نفسه وكف ودب كنقص كقلالو ناي حق جزءات قدما أملا إرترا أب وشت أو هيوتنا نفس وكف ودب كسرح كخيل الله إذا ترحون أخلا يكونن ناس إرتراوي بحتاو زينا كهلونا الله ميزان كحلو كخيل متان ناس إرتراوي حزب أو محبرات كهلونا الله كاب حجي ميزان كحلو كخيل متان ناي حق جزءات وشت أو هيوت نفس وكف ودب ناس بحتاو زينا ناس حزباو محرات من قصاصات زلو دم بتقاومو نديمقراطي اب مقلاس يعوت راح زيكونس ناي ديمقراطي كستتاب إرترا كاب حجة تحيزو وحسنت يدكن وينصف مالتيم نزخ نزارب كلنا لومي
نقدميت بمعداوينا جن لومون سقعتاتن شقياتاتن علينا ناي السلام حتى أمونغ هاجرنا نقرابة هاجراتن جنا أي تفتحن بدرجة بوليسنا يزول سرعة ون بجوجي مقدو الناس عليه سلزمس كوج نوج ويلومي أبناء أي وج أي سلام كنتات حزبنا خشاق يركب مالته أمونغ إثيوبيان إرتران زلوا كنتات السيو أي وج أي سلام يزلوا أهوراوي نايدوب كوميسيون نتغلتي هاجراز أمنالو ناي دوب كنتات بينوا أيو تبينون بر كنسس أي كعلن إتي كم أورا مخنيات نايدوب قنصي نايوج تبهيلوز تفلت قداي كسع زي تفلت أمخ أب إرترا أيوج أي سلام كنتاتي كغتصل زلوا ملاخ سرعة أب إرترا أبزي أيوج أي سلام كنتاتيو كحباء زدلي محنساس نايدوب نعانا ناي مريت مخسبن كسران كم مخانو نلعلي ناي سلام حتىيو ناي سلام حلاف النتيو مريت التحنت أسكن كلنا خاء أمونغ حزبنا أمونغ حزب إثيوبيا ناي سلام كستت نمرق جاس ناب سلام مأتوز خون من قدي نمرق جاس الأمر مريت مخسارن كم كندي بعتزو سدلو أيقونان بريتنا أهجراو كوميسيون بينوا يو مريت كأخمتي أو رقت أم مريت كحنسس كخيل الله تزحزنجن لومي تزعزز ناي سلام حتى أبزونانا قوليهم كله هلوات منجستات ناي سلام بارتنرز كونوا ناي سلام محازت كونوا أي بقعن من تزي أهجراو حبرة سب زاد اللي ترى تصوت الله زاد اللي دفئتات كجبر الله كبدت تسعنتاتو خرجاجس كفيل الله ناي دوب محنساس ناي دوب سلام أمون كلتي حزبتاتنا خرجاجس مو ناب سلام مأتوي زخون كنتات كفتر متان كخيل لومي أبزي بعلزي ني مسرتاو قدايات حزبنا هاجرنا نبنمل كتلو إما كم تقوام حزبي كحيل الناس خيل كتأساسر الناس خيل نقدميتون تأمامينا كنسقم كجبر الناس خيل قدايات حساس كنبل كلنا إتي قدم أبي قدمنا زقتر نجار نتايو نحنا نإرتراوي سوليداريتي وإرتراوي متأثر كساع كندي ببقعات ببسلت كنسرعو نخيليو نحنا كم تقادروا حرنة إرترا سوراويتو أما مسرات كيداننا عبي ترات صاويتنا هنا أما مسرات قوائت راح زي كونس قدميون زخدي حناي كلت عمت سعرتات عبي أستواز أوديرنا هنا كيداننا نمعبالن نمعواتن ناي سنيت بايتا نمقبارون كأ بكبز بلن حاتن تردؤون أستواز أون كنعوتو ناتنا قداماوي سراح كخونيو جن نكيدان زلو جوجو يردادا نتي نكيدان زحقوف سرتن مسرتن زخونه تشارترن قوامن زلو جوجو يردادا رؤسو زخ على شجر سلا زخونه نزين مبرهون مسناي كل زقات من نازل شجر صعرنا قصال خونيو مخنياتو قنوع ناي سنيت بايتا كتسرح تخيل بقع تردؤ بزعباتي بايتاتي مزتونن طرح مخانو سلن أمن بزي أقاطع مزي نزي أحسرا بلا خطر وزمدبكو قال تنيلكم السماعكم نيم يمسجنكم عندنا نخلهم توم نحلون نمجبون بموسيقى من بخلق أصوات صوتاتهم من نياتنا أبز معالتات زكبن مبال صعوز اللو بصوتنا مسجانا عندنا بكبز ولا درجة إدقم يغني الله ونحن هنا ننظر ونتحدث عن قضايا أساسية لإريتريا الشيء الواضح النظام الدكتاتوري في إريتريا الذي خلق من شعبنا شعب ضعيف
الذي خلق من شعبنا شعب مشتت، والذي داس كل مقدسات وقيم الجماهير الإريترية، والتي تجعل شعبنا شعبا عزيزا وكريما. وأول ما استهدف هذا النظام الدكتاتوري مما استهدفه من هذه الأشياء القيمة للشعب الإريتري الثقة الذاتية للجماهير الإريترية التي صنعت المعجزة لتحرير التراب الإريتري سنة 1991. استرد فيها شعبنا ثقته في نفسه، ثقة كان فقد إبان الاستعمار الإيطالي وغيره من الاستعمارات، نراها فقدها أيضا في ظل الدكتاتورية الإريترية التي جعلت من إريتريا ميدانا للمذابح، ميدانا للإرهاب، وميدانا لتشتيت الجماهير الإريترية وتنكيل الأسر. رقم واحد هو بين الشعب الإريتري والنظام الدكتاتوري الإريتري. كل التناقضات الأخرى، كل الاختلافات الأخرى، كل التعدد في إريتريا يجي في المرتبة الثانية والثالثة وإلى آخره. فنحن كجبهة التحرير الإريترية المجلس الثوري نركز كل التركيز في كيف ننجز أهداف الديمقراطية وأهداف تحرير الشعب الإريتري من نير الدكتاتورية الإريترية التي استمرت مدة 14 سنة. طبعا إريتريا تتسم بالتعدد، التعدد الطائفي، التعدد الثقافي واللغوي، لكن هذا التعدد ثقافية، ثروة لغوية، ثروة للحضارات الدينية في إريتريا، لكن يحتاج لمن يقيم هذه الثروة ولمن يتعامل معها بكل المسؤولية وبكل نضج. فنحن في الوقت الحاضر ما نحب أن نلتفت إلى تناقضات ثانوية جعلت من معسكر المعارضة ضعفا وشتاتا وهبوطا في المعنوية، بل إنما نركز في التناقض الرئيسي اللي هو بين الشعب الإريتري والدكتاتورية الإريترية. عندما نسارع الدكتاتورية لابد من أن يكون عندنا استراتيجية، واستراتيجية جبهة التحرير الإريتري المجلس الثوري ممكن تتلخص في النقاط الآتية: واحد، تقوية جبهة التحرير الإريتري المجلس الثوري باعتبار طموحات وآمال الجماهير الإريترية الواسعة. اثنين، خلق التضامن الإريتري أو التكاتف الإريتري أو الوحدة معسكر المعارضة باعتباره يقوي المعارضة وأيضا أرضية الوفاق بين الإريتريين. التعامل الواقعي والودي مع شعوب دول الجوار، التضامن الدولي الذي يشكل إحدى ركائز الاستراتيجية لتحقيق الانتصار. الشيء الأساسي اللي نعتمد عليه في استراتيجيتنا لإحداث التغيير وللتحول الديمقراطي ولخلاص الجماهير الإريترية والوطن الإريتري من مبلة الدكتاتورية، القوة الرئيسية وصاحب القضية الرئيسية هو الشعب الإريتري، وبالذات الشعب الإريتري الموجود في داخل إريتريا. لما نتحدث عن الديمقراطية لابد أيضا نتحدث عن الضمانات اللي نحتاج إليها، الضمانات التي لازم نحن يعني نثبتها من الآن، لأنه أكثر من مرة حدث خيانة. وجود الدكتاتورية الإريترية في الوقت الحاضر هو عبارة عن خيانة لأماني وطموحات ووعود الثورة الإريترية. فعلشان ما يحدث مثل ما حدث سنة 1991 لابد من أن ندع الضمانات الآن وليس باكرا. والضمانات ممكن تتلخص في تقوية القاعدة الديمقراطية وسيادة القانون في الحياة الداخلية لكل تنظيم.
قبل ما أن نتكلم عن الديمقراطية على مستوى إريتريا لابد من أن تكون في هناك ديمقراطية في داخل كل تنظيم، سيادة القانون في داخل كل تنظيم. أيضا الفصائل السياسية ما كافية، لابد من أن تكون في هناك منظمات جماهيرية تحافظ على التوازن وتراقب. وأيضا لازم يكون عندنا الإعلام الخاص، الإعلام الحر أو المستقل، بحيث نقدر نحافظ على التوازن في نشر المعلومات وفي نشر الأفكار، وأيضا يكون عندنا جدية في كل ما نخطوه إلى الأمام في المسألة الديمقراطية. فنحن كشعب ما مفروض ننتظر هل هتكون في هناك ديمقراطية في المستقبل، هل هتكون في سيادة القانون في المستقبل. لا، الضمانات لابد من أن نثبتها من الآن، وجماهيرنا تشارك في هذه الفصائل وليس تبقى كمراقب من بعيد، تساهم في هذه الفصائل بحيث تتأكد وتضمن من الآن أن الديمقراطية سادت في داخل هذه الفصائل وحكم القانون ساد في داخل هذه الفصائل، بحيث نقدر نقول صح نحن عندنا ضمانات لإقامة دولة إريترية ديمقراطية تحترم القانون وتحتكم للقانون وتحترم حقوق الإنسان في إريتريا. مرة أخرى أشكر للحضور والإخوة في اللجنة التحضيرية، فشكرا لكل من ساهم ولكل من حضر، وشكرا. Thank you very much. I can't believe that. So big and fast.